السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ازيكم يا جماعة؟ عاملين ايه؟ النهاردة أول يوم رمضان، كل سنة وانتم طيبين. دايما مع دخلة رمضان بيبقى فيه سؤال كده، مفيش ست حامل ما بتسألوش، لازم كل الستات تسأله، حتى لو كانت حامل قبل كده مرة واتنين وتلاتة تيجي تسأله تاني كل مرة. في دخلة رمضان دايما بيتسأل السؤال ده: يا دكتور أنا حامل، أصوم ولا ما أصومش؟ خلال اليومين تلاتة اللي فاتوا جالي أسئلة من النوع ده كتير جدا على الصفحة. آه، مثلا يا دكتور انا في الشهر الفلاني ينفع صيام ولا لا؟ انا عندي مشكلة فلانية، انا عندي ضغط حمل، ينفع اصوم ولا ما ينفعش اصوم؟ بصراحة انا قررت اعمل الفيديو دوت بحيث ان انا اكون قدرت اجاوب على كل الناس وتكون المعلومة وصلت بشكل مناسب لاي حد بعد كده. خلينا نتفق على حاجة كده في البداية، ان اي ست حامل معروف ان هي ليها رخصة ان هي تفطر في رمضان وتقدر تعوض بعد كده في اي وقت بعد الحمل والولادة ان شاء الله. لكن اللي بيحصل ان مش كل الستات بترضى تعمل كده، في سيدات كتير بتبقى نفسها تعيش اجواء رمضان والصيام مع الناس، والقرآن والصلاة، الكلام ده كله. آه، فدايما بيبقوا عايزين يعرفوا يعني هل هيبقى في مشكلة لو انا صمت، يعني في مشكلة عليا، في مشكلة على البيبي. فهنا احنا هنيجي لأول سؤال عندنا: مين اللي ينفع يصوم ومين ما ينفعش يصوم من الحوامل في رمضان؟ طيب، كقاعدة كده هو عموما لا ينصح بالصيام لأي سيدة حامل سواء عندها مشاكل أو ما عندهاش مشاكل. خلاص. بس بنقول إن المشاكل دي بتزيد شوية مع بعض الناس المعينة، وممكن تكون قليلة عند الناس السليمة تماما اللي ما عندهاش أي مشاكل. بس بنقول بعض الشروط أو بعض الحاجات، الخطوات اللي الست تعملها علشان تتجنب أي مشكلة بقدر الإمكان. تمام؟ طيب، انا هعمل فيديو تاني هشرح فيه ايه هي الخطورة بتاعة الصيام مع الحمل، لكن ده مش موضوعنا دلوقتي، مش هتفرق كتير. اللي حابب يعرف اكتر في الموضوع ويفهم ممكن يشوف الفيديو واحط اللينك بتاعه في اول تعليق. لكن اللي انا حابب اتكلم عليه ونبدأ بيه دلوقتي: مين اللي ينفع يصوم ومين اللي ما ينفعش يصوم. طيب، لو عايزة بقى تعرفي انت ممكن تصومي ولا ما ينفعش ليكي صيام خالص، انا هقولك الموضوع ببساطة جدا. هقولك على 10 شروط، لو لقيتي انطبق عليكي اي شرط منهم يبقى ممنوع الصيام تماما وما ينفعش نتكلم بقى في الموضوع ده. خلاص، خلينا ناخدهم واحدة واحدة. رقم واحد: لو انت مريضة ضغط او سبق قبل كده وكنت حامل وتشخصتي بضغط حمل او حصل لك تسمم حمل. رقم اتنين: لو انت مريضة سكر او بتاخدي انسولين، او لو سبق قبل كده وتشخصتي بسكر حمل. رقم تلاتة: لو عندك أي مشكلة في القلب، ارتخاء في الصمام، أو ضعف في كفاءة عضلة القلب، أو لو مثلا حاطة صمام صناعي، ممنوع ليك الصيام. رقم أربعة: إنك تكوني حاليا بتتعالجي من الأنيميا أو عندك أنيميا أثناء الحمل. رقم خمسة: إن أنت يكون عندك مشاكل في الكلى، الناس مثلا اللي عاملة زراعة كلى، أو الناس اللي بتكون حصوات بسهولة، أو الناس اللي حاليا عندها التهاب في مجرى البول. في الحالات دي برضو ممنوع الصيام. رقم خمسة، لا رقم ستة صح. طيب، رقم ستة: إن أنت يكون حاليا عندك عدوى من أي نوع أو التهاب من أي نوع. عندك دور برد، التهاب في اللوز، وجع أو التهاب في الأذن، أي حاجة عدوى نشطة حاليا ممنوع فيها الصيام. رقم سبعة: إن أنت تكوني ولدتي قبل كده ولادة مبكرة، أو حصل إجهاض مرة أو أكتر، ده حالات ممنوع فيها الصيام. رقم 8: إن أنت تكوني حاليا حامل في توأم أو أكتر. رقم 9: إن أنت تكوني ما بتزيديش في الوزن مع الحمل، أو صمتي يوم 2 وما بتزيديش في الوزن مع الحمل، هنوقف الصيام، ممنوع تماما نكمل. أو إن أنت رحتي للدكتور وكان بيعمل سونار على البيبي وبيقولك إن وزن البيبي ما بيزيدش. ما عادش كده إلا رقم 10: إن أنت يكون عندك أي أمراض قبل كده في الدم، أو عندك جلطات اتكونت في الدم ودمك بيكون جلطات بسهولة، ده برضو ممنوع فيه تماما الصيام. يبقى دول كده ال10 نقط، نحفظهم كويس. لو اكتشفتي إن أنت عندك أي مشكلة من المشاكل دي، أنت من الناس اللي للأسف مش هينفع لها الصيام تماما إلا بعد الحمل. طيب، أنت كويسة وزي الفل وما عندكيش أي مشاكل من المشاكل دي، ها ينفع نصوم ولا لأ؟
ماشي، بنقول ان انت ممكن تصومي، بس في حاجات معينة لازم تعمليها علشان نطمن ان الصيام مش هيضرك ولا هيضر الجنين. خلينا كده نقسم اليوم بتاعنا لثلاث أقسام: وقت الفطار، ووقت السحور، وبين الفطار وبين السحور. نقول في كل فترة هنعمل ايه. نبدأ كده بوقت الفطار. أول حاجة، اما تيجي تفطري افطري على كوباية عصير، يفضل ان هو يبقى عصير طبيعي. ما تبدأيش تاكلي، لا، اشربي عصير، بعد كده روحي صلي او اعملي اي حاجة ربع ساعة وبعدين ارجعي، ممكن بقى ساعتها تبدأي تاكلي. ويا ريت كده اما تاكلي ما تنتقميش من الاكل، يعني صايمين وبتاع وعايزين بقى ندخل ناكل ونعوض اليوم كله. لا، بصراحة احنا لو اكلنا كتير برضه هيبقى مضر، مش هيبقى كويس. فاحنا الصح ان احنا نوزع وجباتنا خلال اليوم او خلال كام ساعة اللي احنا هنبقى فاطرين فيهم. فهنبدأ كده ساعة الفطار هناكل وجبة متوازنة يبقى فيها كمية نشويات كويسة وكمية بروتينات كويسة وكمية برضه دهون، بس ما تبقاش كتيرة. تمام. فمسموح لك مثلا تاكلي معلقتين ثلاثة رز او مكرونة، قطعة لحمة او قطعة فراخ. واهم حاجة بقى انك تكتري على قد ما تقدري من الخضار ومن السلطة. وهتشربي برضو كمية مية، بس عموما احنا ما بنشرب برضو ما بنشربش كتير قوي، لان في الاخر المية اللي هتقدر جسمك يستفيد منها كمية بسيطة. فالافضل ليكي انك كل نص ساعة تاخدي كوباية مية. طول ما انت فترة من بين الفطار وبين السحور كل نص ساعة تاخدي كوباية مية، احسن ما تشربي كمية مية كبيرة على الفاضي ممكن تخليكي تحسي انك عايزة ترجعي او كلام من ده. ده كده اللي احنا نعمله مع الفطار. نيجي بقى لوقت السحور. خليني اقولك الحاجات اللي لازم تخليها موجودة في السحور بتاعك كل يوم. اولا طبق فول، ده اساسي وبتاعنا كلنا وما ينفعش يبقى فيه سحور من غير طبق فول. تاني حاجة، حاول يكون فيه الجبنة القريش او الجبنة خفيفة الملح. ويا سلام لو انت خلطتي عليها مثلا حبة خيار او طماطم متقطعة او فلفل، يبقى احنا كده دخلنا الخضار معانا. وبطبيعة الحال حاولي تزودي الألياف على قد ما تقدري، يعني أي حاجة فيها ألياف هتبقى مفيدة ليكي جدا وهتقلل العطش خلال فترة الصيام. حاولي يكون في مثلا حاجة زي البطاطس المسلوقة، برضو كويسة. يكون في ثمرة فاكهة على الأقل خلال فترة السحور، وتشربي كمية مية معقولة. ودايما يكون معاكي لا إما كوباية لبن لا إما علبة زبادي. يبقى ده كده السحور بتاعنا. ما ينفعش ما يبقاش السحور بتاعك فيه المكونات دي. على قد ما تقدري استغلي المكونات دي في السحور بتاعك. نيجي بقى للفترة اللي بين الفطار وبين السحور. احنا اتفقنا ان احنا مش هنتقل قوي في الفطار، بس في المقابل هيبقى مطلوب منك انك تاكلي كل ساعتين وجبة صغيرة. يعني مثلا عاملين كنافة، عاملين قطايف، عاملين حلويات في رمضان وبتاع، خلاص هناخد قطعة، بس الحلويات بالذات ممنوع ان احنا نكتر منها. هناخد قطعة كده ودي هنعتبرها وجبة واخدنا ايه، حبة حلويات. ساعتين هنعمل طبق مثلا بشوفان، ساعتين هناكل ثمرة فاكهة او خيارة او طماطم. يعني كل ساعتين ممكن يبقى فيه ايه وجبة بسيطة كده، سندوتش بسيط، حاجة بسيطة. يبقى احنا خلال الساعتين، خلال الفترة اللي بين الفطار وبين السحور، قدرنا نعوض الجسم ونديله كل كمية البروتين والفيتامين والنشويات اللي هو بيحتاجها خلال اليوم كله. تمام. يبقى احنا كده لغاية دلوقتي قلنا مين اللي يقدر يصوم، مين ما ينفعش يصوم، لو صمتي المفروض تاكلي ايه وتعملي ايه. ايه بقى الحاجات اللي انت المفروض تبعدي عنها خالص اثناء الصيام؟ حاولي بقدر الامكان انك تبعدي عن اي حاجة مقلية، الحاجات اللي متحمرة في الزيت والبطاطس المحمرة والباذنجان المحمر. الكلام ده كله نحاول نقلله بقدر الامكان. نحاول ان احنا ما نشربش اي شاي او قهوة، يعني بالكتير قوي كوباية في اليوم، يعني كده يبقى كتير كمان. نحاول ان احنا نبعد عن الحلويات كتير، زي ما انا قلت قبل كده هتبقى قطعة صغيرة في اليوم وكده، يعني ايه زي الفل. نيجي بقى لاخر نقطة في الحلقة النهاردة: امتى نوقف صيام؟ ايه الحاجات اللي لو حصلت ممنوع انك تكملي صيام ولازم تفطري الوقت حالا، حتى لو باقي ساعة واحدة بس على الفطار؟ هقول لك 5 أو 6 نقط كده، وهم دول الخلاصة. رقم واحد: لو انت حسيتي انك بتدوخي او عينيكي بتزغلل او اغمى عليكي، طبعا لازم هنوقف حالا ونفطر.
رقم 2، لو انت بتنزلي الشغل في الحر، بتمشي في الشمس او بتعملي مجهود زايد سواء في البيت او بره البيت، برضو ممنوع ان احنا نكمل صيام. رقم 3، لو انت حسيتي ان حركة الجنين قلت شوية، قلت عن الطبيعي اللي انت متعودة عليه، وخلينا افكرك ان في المتوسط ان احنا المفروض بنحس مثلا بحوالي 10 حركات في اليوم. لو حسيتي ان هي قلت عن كده هنوقف صيام ولازم ناكل حاجة بسرعة. رقم 4، لو انت حسيتي ان ريقك بقى ناشف جدا، او ان لون البول بقى متغير، بقى البول لونه اتقل شوية، او لو ما بتدخليش الحمام يعني بالطبيعي بتاعك اللي انت متعودة عليه، فبرضه في الحالة ديت انت هيبقى عندك جفاف ولازم في الحالة ديت نوقف ما نكملش. ايه كمان؟ يبقى لو انت بترجعي مثلا بعد الفطار او بعد السحور، لو الاكل ما بيثبتش في بطنك كتير، يبقى هيبقى ممنوع عنك الصيام. دي كده رقم 5. رقم 6، لو حسيتي بوجع في بطنك او في الحوض او في ظهرك، او حسيتي باي علامة من علامات الولادة، في الحالة دي لازم نوقف صيام حالا ونستشير الطبيب بتاعنا بوجه السرعة. يبقى دي الحاجات ال6 نقط اللي لو لقيتي اي حاجة منهم ما تكمليش صيام لو سمحت. يعني مش بالدراع، يعني احنا مش هنصوم بالعافية. اهم حاجة الفترة دي صحتك وصحة الجنين، بعد كده تقدري تقضي اللي عليكي في اي وقت من غير ما يبقى فيه اي ضرر. كده ده الفيديو، ويا ريت اكون ما طولتش عليكم. هيبقى بس للي حابب ان هو يعرف اكتر، هيبقى في فيديو تاني عن ايه اخطار الصيام المحتملة على الحمل، ايه المشاكل اللي ممكن تحصل. هسيب لكم اللينك في اول تعليق، ومستني ردودكم واسئلتكم ان شاء الله. كل سنة وانتم طيبين، ورمضان كريم عليكم يا رب.